يعلمون عليها وما حضوركم اليوم الى تسكيه لها. تفضل سيدي. السيد نقول على بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أيها السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أقول لي بهذه المناسبة نتناول هذه الكلمة التي أود من خلالها أن أعبر عن سعادتي بأن أتقاسم معكم لحظات هذا الحفل الذي نكرم من خلاله السيد يوسف الطوحي، معروف عند الجميع بالكولونيل، والذي كان يشتغل منذ شهر ماي 2012 من إقليمية الإنعاش الوطني، قبل أن يعين مؤخرا في نفس المنصب بإقليم أرحمة. فهذه المناسبة أود أن أعبر أيضا للسيد عن السيد الكولونيل، دائما كما يعبر عنه كثير، عن أصدق التهاني والتبريك بالتعيين الجديد الذي هو في الحقيقة جديد الالتقاء في سيد الطوحي، ولا شك أنه أهل بهذا المنصب باعتبار ما أبناه من جدية في عمل ونكران الذات، وكذا ما عرف عنه من خصال حميدة، وهذه كلها مقومات تدعو إلى النجاح في مهامه الجديدة. ولذلك لا يسعني بهذه المناسبة إلا أن أنوه مرة أخرى بما قام به، ونعبر كذلك عن تقديري وشكري العميق على المجهودات التي بذلها ولا زال يبذلها، والتي حرص من خلالها على توظيف الخبرة والكفاءات التي التقاها خلال المناصب التي اشتغل على في أسا الزاك، وكذلك في مناصب أخرى العسكرية التي حصل من خلالها على تجربة عالية. وكذلك أريد أن أذكر بعلاقته مع المتدخلين وكل المتدخلين من سلطات ومصالح إقليمية ومنتخبين وفعاليات من المجتمع المدني والحاضرين معنا هنا في هذا التكريم. وتشير الإشارة إلى أن السيد المندوب قبل التحاقه بالإقليم كان يشتغل مندوبا إقليميا للإنعاش الوطني بسليمان، ثم بإقليم السزاك يومين، وعلى أنه راكم تجربة غنية ومفيدة تؤهله لأن يكون موفقا في مهامه الجديدة كمندوب للإنعاش الوطني بإقليم أرحمة. وكما أغتنم هذه الفرصة للترحيب بالسيد المندوب الذي هو في عطلة الآن، ونتمنى له كذلك مقاما سعيدا بهذا الإقليم، وأهنئ السيد الكولونيل على هذا المسار الموفق والذي يستحق كل الثناء، ونتمنى لكم مسارا أكثر تألقا ونجاحا في المهام الجديدة. وفي الختام أدعو الجميع أن يوفقنا جميعا لخدمة الصالح العام، ويجعلنا عن الدوام عند حسن ظن مولانا صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وإياه. وشكرا على الحضور. شكرا سيدي العميد. ومع هذا الاحتفال وهذه الالتفاته الى تكريم كذلك لكل المسؤولين على اقليم تيزنيت على راس العمل الاقليم، وكل المنتخبين وكل الغيرين وكل العاملين في جميع القطاعات خدمه لهذا الوطن ولهذه الامه. ونمر مباشره الى الساده الافاضل لتكريم السيد الطوحي من كولونيل بهدايا رمزيه عرب المحبه والاخاء الصداقه منهم لما بذله من تفان ومجهود للرفع بالتنميه باقليم تيزنيت على المستوى الاجتماعي والعمل الدؤوب لمنوبيته. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد العميد المحترم، السيدين النائبين المحترمين، السيدة والسادة رؤساء المصالح الخارجية، السادة الأعيان، السادة ممثلي وسائل الإعلام، الحضور الكريم، بغيت تكون الفرصة بدوري نيابة عن المجلس الإقليمي والوكالة الزملاء المنتخبين اللي معنا، بدوري نشكروا السي يوسف من كولونيل على كافة المجهودات، كافة الخدمات والتعاون ديالو، لا ديسبونيبيليتي ديالو في هذا
المدة وإن كانت قصيرة، ولكن الجميع حس بأنه دوز معنا مدة نظرا في الاعتقاد ديالي العفوية ديالو، التلقائية ديالو، الجونتياس ديالو، وبالتالي ما يمكن إلا من جهة نعبروا على الأسف ديالنا أنه ما طولش معنا بزاف وخاصو يقول لنا علاش، ومن جهة أخرى نتمناو ليه من أعماق قلوبنا التوفيق في المسار ديالو. حنا متأكدين نظرا لما لمسناه فيه من هذه الصفات ديال العفوية وديال الجد في اللي كيتعلق الأمر بالعمل وبالتفاني، وبالتالي فاحنا متأكدين أن المسار ديالو إن شاء الله غادي يكون موفق، وبأنه غادي يبقى محتفظ بالإقليم تيزنيت والفاعلين فيه بهذه العلاقة الطيبة اللي كانت معاه طيلة هذه المدة. سي يوسف مرة أخرى شكرا لك وبالتوفيق إن شاء الله. الرحمن الرحيم. الإخوة الأفاضل، الأختان الفاضلتان، السادة المحترمون، عامل صاحب الجلالة الإقليمي تيزنيت، أستاذ زيد الحسن نائب البرلماني المحترم، رئيس المجلس الإقليمي المحترم، رؤساء المصالح الخارجية المحترمون، المنتخبون المحترمون، فعالية المجتمع المدني المحترم، الحضور الكرام المحترم، سلام الله عليكم. لا تفوتني الفرصة دون أن أدلي بدلوي وألقي كلمة مقتضبة في حق المحتفى به. لعمري هذه من التقاليد المرعية ومن السنن الحميدة أن يكرم المسؤول ساعة مغادرته بين مسؤولين تربطهم وإياه وشائج مودة وقربى. المحتفى به جمعتني به سنة كاملة، كما جمعتني بغيره من المسؤولين الكرام. لبست فيه التواضع الجم والبشاشة المتتالية والإخلاص في الأعمال والتوفيق في الإنجاز. يكفيني فخرا وإياكم أنه من بين المساهمين في أن تحصل الجماعة القرويين الأجلو على اللواء الأزرق للسنة الثانية على التوالي، لا لشيء إلا لأنه وضع رهن إشارة المجلس الجماعي بطبيعة الحال بتنسيق مع السلطات الإقليمية ما يكفي أو يزيد من اليد العاملة. هذه اليد العاملة التي علينا جميعا أن نعتز بها. عمال النظافة يستحقون منا كل خير. قبل 10 أيام اطلعت في بعض المواقع على أن الصين أقاموا تماثيل لهؤلاء، وإن كنا نحن نسميهم أو نلقبهم بكلمة أربأ بنفسي أن أذكرها أمامكم. على كل حال الأخ يوسف بتواضعه يلتقي بنا في أدراج العمالة أو في ساحتها فتراه مبتسما، وفي بعض الأحيان يقدم لي التحية العسكرية ولا أدري ما السبب، فكنت أتساءل فوجدت أن هذه من شيم المتواضعين. هذه رسالة لرؤساء المصالح من مدراء ومناديب على أن الدور آتي لا ريب إن شاء الله، وسيكرمون كما يكرم اليوم الكولونيل أو مون كولونيل لذكر السيد العام.
ستزداد العلاقة متينة إن شاء الله. وقلت له في ساحة الإقامة أنك اليوم ستستقبل ضيوفا كرام وهم في الطريق إلى الرباط أو قادمين من الرباط إلى تيزنيت، وهو على بضعة أمتار من الطريق السير في بن قرير. يا سيدي أجد مرحبا. احنا كل 15 يوم عندك، مرحبا. ولكن غير سويعة، لا تقول لنا 3 أيام لأن حتى هذه القمة باغينا. مرحبا. وأعتذر إن أطلت. شكرا. شكرا سي الحاج على هذه الكلمات. ونمر مباشرة إلى تقديم هدايا رمزية وهدايا تذكار محبة وتفضل سيدة عامل إلى ديزني بتقديم هدية لموقرها. أفضل السيد حسن رواد رئيس المجلس البلدي بالنيابة مشكورا لتسليم هديته. ولك سيدي سوزي سي محمد يحيى مشكورا نائب رئيس المجلس البلدي تفضل كذلك مشكورا بتسليم هذه الشهادة والتذكار لسي يوسف. مشكورا. اسمحوا لي سيد العام المحترم، السادة نواب البرلمان، السادة وزراء المسائل الخارجية، السيدات السادة الحضور الكرام، بدوري أهنئ السيد يوسف العقيد المحترم الذي بقي وفيا وسيبقى كذلك لشعاره الدائم الله الوطن الملك، كما أن في عرقه تجري الوفاء بشعاره الخالد رايتنا من دمنا ولونها من لوننا إن نموت على أرضنا بؤنا بلعنة الوطن. وهذا شعار الخالد لمسنا في هذا الشخص بتواضعه إنسانا طيبا بشوشا جديا، يعني لا يكل ويامل كقيام الواجب حتى في الليل. احيانا يتبع شاحنات النظافه ديال البلديه هكا تقوم بالواجب ديالو، لا اللي ما كديروش حنا كديروه هو. بالتالي ساهم بجديه ونشاط في القضاء على الكسب البلاستيكيه التي كانت تشوه المحيط الحضاري لمدينه تيزنيت وقضاء عليها بتاتا، وهذا مجهود جبار بمعيته وبمعية السادة العمال العاملين تحت امرأته يسهرون ليل نهار في نظافة هذه المدينة. فله باسم المجلس البلدي ورئيسه وسكان المدينة كل تحية وتقدير، وأتمنى له التوفيق والنجاح في مهامه الجديدة وطول العمر، وأن يبقى دائما في تيزنيت كمدينته الأولى بين أصدقائه وأهله وأقاربه وأصدقائه. في دورنا جميعا فهي منزلك أنت ودويك وأهلك. مرحبا بك. أتمنى لك التوفيق. شكرا سي محمد يحيى. تفضل السيد رئيس المجلس الإقليمي مشكورا سي عبد الغازي بتقديم هدية رمزية للسيد يوسف. مشكورا. تفضل هنيئا لكم. شكرا. تفضل السيد الكاتب العام العام مشكورا بتقديم هديته للسي يوسف.
شكرا تقدر السي الحاج والغير مشكورا سيدنا البرلمان لتسليم هديتهم رئيس المجلس القروي للدينابلو هدية رمزية. أكاز يوسف شوف فين درتو بعدا شوف قلبنا عليه حتى جبناها. يا سي يوسف الأخ الفاضل الكولونيل يوسف الطلحي. واش طلحي ولا طلحي؟ والله كما كتبت فهي الجامعة القروية الاثنين أقلوا ممنونة لكم شاكرة لكم جليل أعمالكم وخالص منجزاتكم. ولعلمكم الكريم في الذكرى الألفية للشيخ وجاج بن زلول اللمطي في 2010 تفضلت المديرية العامة للإنعاش الوطني ووهبت هبة لزاوية سيدي وقاق منذ 2010 ونحن في صراع مع إنجاز مشروع، وقضى الله أمر هذا المشروع على يد الأخ الكولونيل سي يوسف، فله منا خالص الشكر والتقدير. لأن بدا الخلف ديالكم السلف ديالكم السي النصيري والسيد العامر. والسيد العامر هو كل شيء. راه صاحب المنجزات ديال الانعاش الوطني. في كلمتي قلت بتنسيق مع أعلى سلطة في الإقليم. الله يجزيه بخير. الله يجزيه بخير. ما تاخذوش شي حاجه ماشي ديالنا. لا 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 لا. وأنت تكرم في إقامة السيد العامل. هذا كرم قيمة مضافة. الحمد لله. وزيد نتصوروا. الله يطولنا. زيد السي بوسلام. الله يجزيكم بخير. هذا واجب. جمعية التنموية من مكافحة الوجدان دار الحاج بمعية الحاج حمام مشكورا لتسليم هذه الهدية. سيد بارك الله. شكرا. تفضل الدكتورة أخيكم مشكورة بتسليم هذه رمزية من الأسواق المغربية لحماية الدولة بمعية المندوبة الإقليمية لوزارة الصحة بتقديم هديتين السمية يوسف مشكورا. هي هذيك شكرا. بارك الله. شكرا السي العلاوي. شكرا بارك الله فيك. الله يطول لنا. مرحبا. الله يبارك إذن باسمكم جميعا أيها الحضور الكريم نشكر الحضور على تلبية الدعوة لحضور هذا اللقاء، وعلى شرفكم الكل مدعو إلى حفل الشاي على شرف الحضور الكريم. إذا قبل حفل الشاي كلمة للسي يوسف مشكور.